سلام سلام فراشاتي، كي راكم دايرين؟ كي راكم على الصحة؟ ان شاء الله قاع تكونوا بخير وهانين وفرحانين ومستيكين. وليت مع خواتاتي وحباباتي وصحاباتي كالعادة والعوايد مع فيديو جديد. يلا نبدو la vidéo تاعنا. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. باغي نديرو كابوتشينو بمقادير مضبوطة في المنزل. نسحقوا قهوة بودره شيرات خواتاتي، السكر والماء. يلا البنات تجي واحد الكابوتشينو شيرات خواتاتي ما نحكي لكمش، روعه في البنه. نديرو زوج مغارف قهوة سريعة الذوبان شيرات خواتاتي كما راكم تشوفوا، ونديرو عليها زوج مغارف سكر، سكر الخاشن شيرات كما راكم تشوفوا الشيرات، ونزيدو نديرو عليها شوفوا تنشمخو هذاك السكر كاع من الفوق شيرات خواتاتي، كي شغل يتشمخ من الفوق هو وهذاك القهوة. ونستعملوا ال batteur تاعنا ونطلعوا الكابوتشينو المنزلية بمقادير مضبوطة شيرات خواتاتي. واحد الكابوتشينو ننصحكم تجربوها، ما شاء الله تبارك الرحمن شيرات، تجربوها وتنجحوا فيها وترحموا عليا شيرات خواتاتي. ومنا نقول المشتركات تاوعي نبغيكم ونموت عليكم، ونقول لي مازال ما دارت لي اشتراك في القناة دير لي اشتراك وتفعل الجرس باش يوصلها كل جديد شيرات. راني وليت معاكم في les vidéos القدم شيرات، راني نسقت فيهم شيرات خواتاتي لخاطرش كنت حاطتهم في les shorts البنات كيما تعرفوا، وباغي نسقمهم شيرات. رديتكم الى الزمن الجميل الشيرات خواتاتي. وهنايا تنتقلوها مليح مليح الشيرات، نحسوها تقلت في يدينا الشيرات خواتاتي. شوفوا تبعوني خطوة بخطوة وتنجحوا فيها باذن الله شيرات خواتاتي. شايله كيما قلت لكم السكر والقهوة سريعة الذوبان، من نديروا عليها الماء لقي يتغطوا الشيرات، هذا ما كان غير يتغطوهم كشغل يتشمخوا صاي، ما تكثروش الماء بزاف. كيما راكم تشوفوا الشيرات خواتاتي، شوفوا كي بدات تتقل، قلت لكم تجي ما شاء الله تبارك الرحمن. تجربوها وتدعوا لي بالخير ان شاء الله الشيرات. كيما راكم تشوفوا البنات، شوفوا كي جات تقلت ما شاء الله. شوفوا خواتاتي وصحاباتي وفراشاتي وقحشه عندي البنات. وهنا نكون مفيضه الحليب تاعي ونزيد عليها. شوفوا البنات تجي واحد القهيوه ما شاء الله ما نحكي لكم شيرات خواتاتي. شوف كي تاع المحلات البنات. وهنا التزيين يا ديروا كاكاو من الفوقه يا قهوة سريعة الذوبان، لكم الاختيار فراشاتي. ونقول لكم اللي عجبتها وعجبها la vidéo تاعي دير لي اشتراك في القناة، ونعاودو نتلاقاو في فيديو جديد. باي باي.